اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عسلامة، مرحبا بكم الناس الكل، إن شاء الله تكونوا بخير وصحة وعافية. لهنا مشيت باش نقضي شوية قضيات، قلت خلينا نصور لكم شوية هكا ثنيه الاجواء ياسر محلاها. من ال frontière مشيت لفرنسا، مش بعيدة برشا من وين نسكن في سويسرا. والبلاصه هذه معناتها لازم تعدوا على الجبل هذا ندوروا الكل. ما شاء الله طبيعة ياسر محلاها. وفما بلاصة لهنا لقيناها كلها بالثلج ما شاء الله، في الجبل الفوق كلها بالثلج. صورت لكم هكا شوية مقتطفات، ان شاء الله يعجبوكم. اول ما وصلت لفرنسا شريت الفطور متاعي، خذيت tarte au citron ياسر بنينه. ال tarte متاعهم هذوما ال création gourmande ياسر تعجبني، بالميرانغ من الفوق. sinon juste حاجة واحدة مش باهيه فيها، اللي فيها ريحه العظم الميرانغ هذيك. sinon بنينه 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 على الاخر. شريت كعبه هذه معاها قهوة فطرتها، وخذيت كعيبه واحدة اخرى روحت بها للدار. ياسر تعجبني، ياسر بنينه وهشوشه تذوب في الفم. بالنسبة للمجازات ما نجمتش نصور خاطر برشا عباد، هذاك علاش. البنات توا كي دخلت للدار اول حاجة عملتها نظمت ال partie الاولى نتاع القضية اللي باش نحطها كل حاجة في بلاصتها. حطيت هذوما الحاجات الماكلة. مشيت لالدي المرة هذيا ومشيت لل Super U، خذيت شوية حاجات. Bon القضية الكبيرة خذيتها من الدي، والباقي خذيتها هكا شوية حاجات من Super U. وتوا باش ننظم كل حاجة في بلاصتها. هذه ال partie الاولى نتاع القضية، من بعد نكمل هذه ننظمها ون partager معاكم شنو شريت اخر. وخذيت هذه قديش نحبها، تعجبني على الاخر على الاخر على الاخر. ال tarte هذه مش tarte، feuilletée aux pommes يظهر لي حاجة كيما هكايا. الحصيلة من داخل ال farce نتاعها بالتفاح ياسر ياسر تعجبني وبنينه على الاخر. Sinon لهنا كيف ما تشوفوا شو حاجات هكا نتاع فطور الصباح. خديت هذايا شوية crème fraîche، هذه نتاع جاتو، الحق نعملها الجاتوات والكل، والا للطاجين هكا نزيد مغرفات. خديت الجبن هذايا. Sinon لهنا عندي خديت شوية غرة الحليب، jus، عندي سكر بودر والفرينه. هذوما هكا نتاع فطور الصباح الكل. خديت ال basilic قداش ليه فكمل عليا وما خديتش. زدت لهنا عندي ال herbes de Provence، زدت هذيا. وخديت هذيا السكر de canne déjà وفي عليا ça fait longtemps. مرة هذيا خديت زاد السكر العادي. وخديت هذه الخميرة déjà وفات عليا عندي. خديت من هنا من سويسرا. اما هذوما الشيحة نحبها، خديت هذيك الطرية المرة اللي فاتت. حسيلو خديت هذه القهوة باهية مش خايبة القهوة هذه خديتها. وهذيك jus ورثوكم توا شوية هكا حاجات خفيفة. والياغورت توا هذايا أحسن ياغورت يعجبني، الياغورت هذايا à la grecque ياسر ياسر بنين، خاصة هذايا بالمشماش نموت عليه نموت عليه نموت عليه. Voilà توا نمشي نحط كل حاجة في بلاصتها. واهم حاجة bien sûr البنات العظم، خذيت plat عظم، ننظم كل شيء ونرجعوا مع بعضنا نكملوا بقية القضية. اول حاجة لهنا بالجبن. حبيت نقول لكم على حاجة. لهنا كي تبدا عندي quantité هكايا وتبدا ال date نتاعهم مختلفه، ديما نحط ال date اللي يلزمها تستعمل الاولى من قدام من هنا. كي نبدا نجبد من هنا، وهذوما نعرف اللي راهم مازالت ال date نتاعهم، donc نستعملهم بعد معناتها بالترتيب. Voilà نظمت شوية سكر لهنا للقهوة، والكبسيلات حطيتهم لهنا. Voilà كملت نظمت القضية اللي شفتوها معايا. توا باش ننظم الخضرة والغلة. Sinon لهنا خديت شوية شوية، مش حاجات برشا نقصتني. خديت الطماطم والفلفل الاخضر، خديت الفلفل هذايا الخشين، وخديت هذايا رقيق هكايا يظهر لي حار تاع المغرب هذايا، وشوية غله. Voilà والبطاطا، بطاطا خاطر نستهلك برشا بطاطا، خديت شكاره هكايا. Sinon هذوما نتاعهم بداو، خديت هذوما. Voilà باش ننظمهم تو الكل، نحط كل حاجة في بلاصتها ونرجع بعضنا نشوف شنو شريت من Action. Voilà لهنا نظمت الخضرة في ال box الكبير نتاع ال frigidaire. Voilà لهنا عملت كيكة للسهريه، ما صورتهاش الحق خاطر عملتها معاكم برشا مرات. اما juste معناتها هذه عملتها باللوز، ومن الفوق عملتها هكا بشوية لوز مهروش و pépites chocolat. Sinon تو نكتب لكم المقادير quelque part منا ولا من. تجي بنينه برشا وسهلة وما تشدش ليد وفيسع فيسع، معناتها تعملوها تحطوها في ال four تطيب على روحها، vraiment من اروع ما تعملوا. وزيد نعملها بزوز كعبات عظمه كهو. بالنسبة للفطور عملت كسكسي بالقديد، جاب ما شاء الله بنين وفاوح يعمل الكيف. بارتاجيتها معاكم قبل برشا مرات معناتها ال recette نتاعها. ما شاء الله نودكم نشهيكم، بنين بنين يهبل. وتو قيت نتاعها déjà الدنيا باردة ويعمل الكيف. نحيت الخضرة الكل هنا باش نزين بها الكسكسي. ولهنا عندي الكسكسي c'est bon طفيت عليه. لهنا في التفويره الثانية سقيت شوية بالصوص نتاعها، الريحة ما نحكي لكمش بنه. ان شاء الله الكيكه قاعدة تطلع، خليها تطيب على 150 درجه، عملتها باش تطيب من داخل بالباهي، تشهي ريحتها ما شاء الله. شوفوا البنات ما شاء الله جات طالعه محلاها، نتكم نشيكم ريحتها تهبل. باش نخليها تبرد هكا بالباهي ومن بعد نحطها في البلاطو هذايا. والله ريحتها دوخص بنينه تهبل. tellement شيخة عليها الكيكه، نصور فيها ونعاود. ياسر ياسر بنينه جات وفاوحه ما شاء الله. تو من بعد كي نقصها تشوفوها déjà ما شاء الله presque كملت معناتها في نهارها. sinon بالنسبة للمشتريات اكسيون خديت هذوما، لقيتهم عجبوني والكل، couleur هم وال qualité نتاعهم مزيانه، ال couleur نتاعهم غامق شوية، اغمق شوية من الكاميرا هكا. sinon 2 متر على متر ونص، وتو نحل كعبه نوريها لكم كيفاش معناها من داخل. خديت الكاجولين هذايا، عجبني الريحة نتاعها ياسر محلاها، ريحه ال fruit passion ياسر ياسر بنينه وتحسوها هكا قوية ومحلاها. sinon تتفكروا في فيديو يظهر لي قبل اللي فات حبيت لكم شنو شريت من اكسيون اللي هو ال produit هذايا، وقلت لكم خلوا لي رايكم فيه في الكومنتات، اول مرة نجربه والكل. تظهر ريحته هكا بنينه ومحلاها، ما ننصحكمش بيه حتى طرف، راهو ريحته ما تبقاش في الدبش. sinon استعملت منها شوية هكا كيما air fraîche عملتها، bon تبقى شوية هكا ومن بعد تنحى. sinon بالنسبة للدبش راهو flop flop flop، ما يجي حتى شيء، même حتى معناتها نعمل اكثر. شوفوا لهنا يقول لك اعمل 3 bouchons باش تبدا الريحة intense وقويه والكل. sinon نعمل حتى 3 و4 وحتى 5 شيء، ما هك شوية في الاول تشموهم، بعد راهو ما تلقوهاش الريحة ما تبقاش. donc هذايا راكم تشروه تحصلوا فيه. par contre ننصحكم من نفس الماركة بال air fraîche هذايا، راهو ريحته بنينه، راهي ريحته تقعد، راهي ما نحكي لكمش بنينه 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 على الاخر، وتبقى بالكدا في هادي déjà مستعملة منها اكثر من نص. ياسر ياسر ريحته بنينه، وخاصة هذايا يعجبني برشا. عملوا capture كان تحبوا تجربوه ولا تمشوا تشوفوا، كي تمشوا الاكسيون تجربوه وتشوفوه، ياسر ريحته فاوحه وبنينه وتبقى مش normal. donc هذايا منصوح بيه من نفس الماركة فابيولوزا، وهذايا évitez راكم تشروه. voilà البنات لهنا حبيت نوضح لكم ال couleur نتاعها باي طريقه. لقيت الطريقة هذه، شعلت الضوء donc هكا غامقه وتعمل هكا effet changeant، اما محلاها عجبتني على الاخر. voilà كيما تعودتوا معايا نقسم لكم الكيك والا اي حاجة نحضروها نشوفوها من داخل كيفاش. شوفوا لهنا كيفاش الكيك جات ما شاء الله شاده روحها وهشوشه ذوب ذوبين. نودكم ونشهيكم، ننصحكم تجربوها. شوفوا كاللوز من داخل كيفاش عامل هكا مهروش، عملته ياسر ياسر بنين. ومع هاك الكيك قلت لازم نعمل قهوة. قبل مرة هذية قلت خليني نعمل قهوة حليب، خاطر في الليل والكل خفت القهوة الكحلة تسهرني وطير عليا النوم. ومع القعدة هذية لازم نحط يا إما نسيبتي العزيزة وإلا أسبوعي. بصراحة ياسر يضحكوا و en plus يفكروني كيف ما قلت لكم بتونس. هكا أجواء شتوية قاعدة هكا وجو ركشة والكل. Voilà البنات، كان هذايا فيديونا لليوم. ان شاء الله يكون عجبكم، متنوع هكا وخفيف، ما فيش برشا حاجات. المرة هذه ما حبيتش ن partager معاكم هكا des recettes والكل. كل مرة كيفاش، كل فيديو كيفاش. Sinon بالنسبة للكيك كتبتها لكم، وتو نحط لكم ليانات نتاع les cakes، برشا انواع نتاع كيك عملتها معاكم في القناه. ولهنا نوصل بكم لاخر الفيديو. ما تنسوش تابعوني على الانستغرام تونسية en France، مكتوب اسفل الشاشه. وتم بقى كان نقول لكم بسلامه.